سلام سلام فتواتن كورانن أمن العالم تركو نيشان علي بيت السابق كمي تخونو كل سلام اكزابير المسكن بوغني سلامي نصحاتكم ون بابي زلهم سلامكم بزحترف في بلالي كورات حواتي انكو عدما نوشان علي بالسلام مساخم نايلو معانتي فيديو نازخون كعني خمزات رئواز لهم واقع بادو مريتنا واقع سروح جزا حيزلكم مزيني هو سرح جزا نبار تحسلو اللي زلو نايمنا أسيلو بارو مريتون بولك ناي 7 كاريلو ناي محبر 140 كاريلو نايمنا أسي نبار تحسو ناي ليز بزح عينات وهوتهلو كامن كسزو هاونا قد سكاب نبار تحسو تجزوه يفلا ليو نايزي واقعنا سم كزاور كلو ناي سم مزارخا خندينلو حبشاو بزابيدي في أكن رينا كم أول سرح جزا مجزا دحشنا ويس نزع بارو مريت مجزا حشنا بارو مريت كب خمينا سمناك حلف زخل نزل بزابيدي زيا كن رينا مالتيو بس كعبيدي فزقامة تغاتاتلو نشانا لي حدش تزخونكم سبسكرايب نبراد زخونكم كعا لايك شر ناقوركم مبرتات عنين قدي كبرات حواتي لايك مقار أي خفولا لايك ناقوركم نعين حفتكم مبرتات عني كنياتون كم زيت أمزخونا فيديو كسر حلكم نتحرق عليكم لايك ناقوركم تبرتات ياخوني تزي خينا قد لايك تزيجيركم لي نعي دخان بشاي زخون زلو أنا يا أني لي كبرات حواتي لايك نتقور لي اسكي لو ما عندي قد مناوزي ناي واقع مريت واقع جزانا واقع بادو مريت محلافي حانت حفتي تيلاتني بايزوي ازي عايز ايزنيهو او كتما فرس مايو او زي زنهج اما وزازا بتعمي قونجو تايز اكل رحقات نتحتي وردمنيو رأيو مكنياتهم تي مريت تايون هزي والكاين هزقونا قون رأيو فقاق ازوال ايو خاو حستا بلكم بقال لز فرسنا او كلامتنا حقاين كخمزي كف الزق كاميديو أو حاجة يخون كله يمدمد انت حتزق يبل قرمت خون كله يفكس عينته يمريتو زي مكنياتهم والكاس لازخواننا تطعيت مريت بتعمي قنجو تعيت مريت زيتنا أنا مريت نخدرخو تحتيهم تورجنا أزي كعني بتعمل صبو كيرام كوعيتهم جاما أسيرهم لنيو براتون نجي بلاس توزوز بعد 14 برات تقيمه منيو نايو سنة زنهم من رأون بعد مالتي بتقلي بأمن جيرام نري أمانيو إنجدي كم زي عين الصراحة قنجو ريو زي أما بتشايا كلن كي مسلكم أما أيزي أما زبهار لأنه كلن تقبلي تاج أما تايز أكر حقته رمانيو ريو كم زي جيرو استسرحة سروح جزاخت خلهم السيا انتي رألون تلكمني أزي كونيلو نوعلو صرح سبيو أقد عم تشجر وقلنا مشتا ماتس حماق قد مني إلي من ننسى خون ساعات ويحساو غيره ويزحشو بوتا خلق بيو ويكعد جنزب كده اللي يكشوت إخال سوزي كم زي عينات زشيت جزا ترغيكم سيا نوعلي لو زسرحو تمكي حزسرحو بصبو زسرح سوتو خينو مالتيو تزيو خينخا أو حد بوتا قارزي أراكوان بلقات أمنن كمزي نحلفكو حد سبك عن تاينيو جاما لكو يمزي يقولو جاما حزين زاتري والهم جاما يا كولني خانن ازي حذر ايوا جاما ديو من تنادقونيو ابل عليو خاني جريد بيم زبالنيو بيم كغبريو ابل علي بيم كع كولن تاكولايو كولن تاطو مسلك هدم بزح بروسيس زلو حد سب ازها جاما زيا بسلت تقبر تايغورو جاما زيو اللي سرحوو از مندقون بزخان يخون امني جيرام ينرقوو بسمينتا زيو خانس بصايلة مجد أي نرقوه مالتي سمين تحزين هزي معاتي زودكم جن ناي سمين تاقا كيوزو بجد أز نرقوه لو زي من تايك شطوه سلازو خانا نوعلتهم كسارا كياتو بخباري شطوه صبو سارحنا لهم بخباري شطوه ترفي رخوه لو إنا كبرات حواتي كم زي عاد نقرنا خيقات مكمية سرح جزا أي تكسوز ولكم كم زي عينات نوعلو إلو زسرحو تمكي حزو سرح سب يزر كامبر بدلالة عيتكسو إنا كرات حواتي أنا سرح جزارو بارو مرز جزاز لكمني حدا دس بزلكم ديزاين كالاي دس بزلكم عقمكم دس بزلكم بقى صفة بلكم كسرحو تخينكم أنا بارو مريت يزم مرز أبيتهم بوتا ناتي مركز تزيايا جنزب تلقاون سب بقى سب نوع علي لزا سرح جزا سب تترحيو كم زيك أنجا جير زا سرح مجزأ له أي زلان
እና ክብራት أحواتي زي أقرأ من قدك كسرحة سلزلهو يا بزحسك مهار الناس زخد الأيام كهوجات إلنا خعني واجا بعد مريت كان خلنا بنبار تحسته كان رأينا مالتيو نبار تحسته هنقرأكم كله أمانجو نبار تحسنا أمانجو ليس إننا نيمنا أسي كهوعني ناي محور 7 كاري حزي 7 كاري يكون بمحوريو زي ناي 140 كاري يكون زبهال بمحور بشكل بمحوريو ناي مناسي كعزب بهالنيو ناي مناسي حزي بمحوري خانن 140 كارية 7 كارية نحتو هايكم بقول لهم تسرحوا زي ناي مناسي ناي محور ناي نبار تحسو ناي ليس بروعت خافيلا بتقلكم ليهو حزي زي نبار تحسو بخميت حلفتي لكمني ያው ባዶ መሬት ናስምካ ኣይሓልፍን ኣይሽየጥን ኣይልወጥን ዝብል መንግስቲ ያው ሕግ ኣለዎ እዩና ነባር ትሕዝቶ ናብ ስምካ ይሓልፍ እዩ ክበሃል ከሎ ብኸመይ እዩ ባዶ መሬት ደይኮነን ይበሃል ይወዶ ሕዚ ነባር ትሕዝቶ ዝገዝእ ከለኹም እቲ ናብ ስምኩም ዝሕልፈልኩም መዘጋጃ ቤት ከይዱ ከረጋግፁ ክንደይ ካሬ እዩ ናብ ወገን ርኢ ኣብ መንጎ መን እንሆ ብትክክል ናቱ ድይሉ ከይዱ ርኢ እዩና ከይዱ ክርኢ ካሉ ነባር ትሕዝቶ መካበያ ዝዞረና ሓደ ክላስ ብደንብ ዝተሰርሐ እዩ ናብ ስም ዝሓልፍ እና ነባር ትሕዝቶ ብከምዚ ስም ዝሓልፍ ካልኣይ ከዓንይ ናይ ማሕበር ዝበሃል እንሆ ናይ ማሕበር ማለት 7 ካሬ ድያ 140 ካሬ حزي 50 ሰብ ኣብ ሓንቲ ቦታ حزي نبلنا أنا عدواتو خينا أو عد محل خاص تبع البوتا كابزي أسكع عبزي أميترو نحمس حسب توهاي ومنيو توهاي لي وهورو حزي نحمس حسب نعم نتيز لكم نحمس حسب تحت توهايهم حمس حسب تسريت أسكع تهدم تجنزب بحد يمزوات أوه حزي أنا نقول لي ندحر 140 كاري بمحضر توهاي بني بينك صار حيخل مستقرويت ومعرض أما معر ماتريال معر قرشي أو إنا نسرحه إذا كعني بتعمي يزقد ورا بتعمي يزقد نعير دقنينا كاو كعني نفسمك بفز امتعمر يحل في نفسمك مع حاسي صورت لكمني تساريتا مستهدمت وشتقى فينيشينج مستقبرت نفسم ማለት እቲ ማሕበር ዚ ወሃቦ ባዕልስ ብማሕበር ዳይ እምበር ናይታ በይኑ ሳይት ፕላን ኣይተመዝግቦትልን ፕላን ኣይተውሃበን እዚ ማለት ክሽየጥ ክልወጥ ኣይኽእልን ስለዚ ናይ ማሕበር ክንገዝእ ትብሉ ኣሕዋተይ ተሰሪታ ተሃዲማ ፕላን ካርታ ምስተውሃበታ ክትገዝእዋ ትኽእሉ ኢኹም ኮለን ጠጠው ኢሉ ክገዝእ እስከ መሃር ንገለ ትብሉ ግን ሳይት ፕላን ስለዘይወጾ ናብ ስምካ ይሓልፍን እናውዚ ተጠንቀቁ ናይ ማሕበር ትገዝኡ كاو كان نيمان أسيز بحالين نيمان أسي حزب 140 كاري وهاومو كاو برقص ساتهم سايت بلان اللواميو كل مرة راجز اللواميو جنك شات وكل وزخلو معازيو تساريتا مستهدمت تهديما زرا ملاش مكابي عند حرة تغيرولا كتشيت كل وقت تخيل جن حد من أسينيو منجستي هو ممو نخسرحو عقمي سونو كاو بارو مريت يشتوه بارو مريت كشتوه خلو جن تجزاي نفسهم أيزرلن نفسهم يزرلن كاو تسكعني بإمنة جزء ما بإمنة جزء خلو خعني أما جرشة خك حريخ بإمنة جزء خلها تبارو مريت بروعة بيتش حديا بحمش تميت الشح كشت يخليه نياتم أبني من أسي بزح سبي جزء أسرحها من الكاس لزخانات كازور بزح سب أي دفرنا بقولك عدمو تمشيت يحسروا ويا مروعة حمش تميت الشح تجزي هم تجازا مسرحي أساريت كاسكعت هدم دمو لعل خلت ملين كودكم يخال تشجروا بزيو حزم استسرعت كحد تخلو تشاهد أي كتفي خال بس شجرا لنا أنا وزي بتشا كم سو لين من أسي جزيوم بأمنة تسرحهم تاسمهم زرور نيوجن زرقن تي مسرحي أو 5 يوم نفس وجهات خلاه أكتم عدات جزء تريليو أبعد ما يشوت زبهال كعد أو نشتي يتلكاس بتشاو يوا أبعد أو نك عمايش تبهاي الزواع 140 كاري نبار تحسوت جزء تريليو كاو حدنا تشو عتا حدنا تشدشس كاو حدنا تشو منتا إنه كاو عن ميسكم بزي عد محلها وزي الكا ما يقعد يزبها نشته وزي الكا برخاتي زرزرو نبار تحسو بقول تمساس هالس كاو حدنا تشدشس كاو حدنا تشو منتا إنه نيمن أسيتو خينكم بين بروعته بحمش تميت الشه إنه مالت 140 كاري إنه ياو كم زي أتمثل تردكم كون تسفى يقدر أو كعاف كتم عروح جزء تريليو كم زي مثل كاو خاني سروح جزاون ترليكم أو ما يشوت مالتيو أو ما يشوت بهالبوتا تهدمه تهدمه وشتو بلوكيت استخفافله
ዝተነደቀ ዝተለመፀ እዩ ብዙሕ ፕሮሰስ የብል ማለት ብዙሕ ፕሮሰስ የብልን ሓደ ካልኣይ ከዓኒ ከመይ የኽለኩም ከምዚ ሰራሚክ ቀለም ገለ የተጎረ መብራህቲ የተገጣጠመን ምናምን ናይዚኣ ዋጋ ግን እስካብ 3.8 ኣሎ ማለት እዩ ስራሕ ገዛ ያው ኣነ ከም ሓፈሻዊ ዳይ ዝቀርበልኩም ኣለኹ እምበር ስራሕ ገዛ ኣነ ምግዛእ ኣነ ብዙሕ ኣይደፋፍእን ኣይመክርን እውን ግን ሓፈሻዊ ከምዚ ዋጋ እስካብ 5 ሚልዮን እውን እንሆ ቦታ ይፈልዮ እዩ ስራርሑ ይፈልዮ እዩ ካብ 3.8 እስካብ 5 ሚልዮን እንሆ ኣብ ማይሹት ዓዲ መሕለኻት ኮይን ደሞ እስካብ 7 እስካብ 6 ኣሎ ከም ቦትኡ ከም መሰራርሑኡ እና ያው እዚ ኣብ ከተማ ዓድዋ ዘሎ እዩ ቀጽለ ደግሞ ከተማ ዓዲግራት ዘሎ ዋጋ ሕዘልኩም ትመጽእ እስካብ ሽዑ በብዘለኹም በሰላም ክም ይዝሕለይ ብጣዕሚ ይፈትወኩም ዘኸረኩም